اليوم يوم المصورين، اليوم المؤتمر مال Photo In، فيلا خلينا نبلش بيومنا. When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? Smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. هذا اللون بيه تاج وقت يلا تذكرتها. A camp for displaced people near Mosul, for example. Instead of bringing their own photography, منتجات كانون كلها موجودة هنا. محبين الفانتوم، هاي السوالف انا احبها، شغلات الاوزمو. هسه عندنا معرض الفوتوغراف. Smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise a glass or two to all طبعا شيء كلش حلو انه موجود هيجي مهرجانات او هيجي مؤتمرات بداخل بغداد، ف اتمنى انه نزيدا حتى يدارونا احنا المصورين. يا اخي دارونا والله، we love Iraq، we love Iraq، دارونا. خلي اللي بس تعيط لا يطردونا. لا احكي انجليزي. Yes, it's for it's appear and it is for sorcery and it is. على سالفة السيف يقول it is not it is. بس sometimes. كذب، كذاب كذاب. يعني انت يصير تصور vlog وانا ماكو؟ يصير؟ اليوم متحدثنا مصطفى الكرخي، اليوم شو راح تحكي؟ على اللون. لا ادري، هاي اسمه مصطفى. لا وين اسمه؟ شو اسمه مصطفى الكرخي اليوم تحدث، شو راح تسولف عن شنو؟ اللون البطنجي في color correction ابراهيم. دب دب، حياة سعيدة. المصور علي دبدب. جا وقتك. الحياة الصامتة بالكأس يعني كتاريخ، طبعا استخدموها المصريين مو كتصوير، كرسم لتزيين جدران المعابد مثل ما تشوفون بالصورة اللي واضحة أمامكم. الغرفة تترتب، يصير الغرفة cute حلوة ومرتبة وما شاء الله مرتب، بعدين نكمل التصوير وراها نرجع أصور وتترتب وتتخربط ونطرد مرة ثانية. فهاي المسألة يعني لازم تصيرون اسفنجة تستقبلوها لأن هذا النوع شوية به مذلة. لا يعني دبدب بدع بشغله كنا خدعنا بيها، يعني مو كنا، تقدر تقول بعض. اكو صورة من الصور عنده نعامه ويحكي عن هذا طائر فلامكو ما ادري شو اسمه. الصورة يعني تشوفها بيها مي، تشوفها بيها هذا الطائر موجود وطيور الطائرة والسوالف. فقال منو يتفق انه هاي نعامه؟ يعني كم واحد رفع ايده. انا واحد من الناس، احكي صدق. فبعدين طلع الكواليس مالته. طبعا شنو قال، تكاليف السفر كلها عليه صارت السوالف. لما طلعت الصورة مالته كانت عبارة عن حشيش كذبي، وال نعامه هم كذبيه. هاي الحالة شو سوى ستة؟ فعشت ايدك على دبدب يا اخي، ما ادري صدق هاي الشغلة صدق صدمتني. وين التصوير الفوتوغرافي بالنسبة للفنون؟ okay، احنا نستخدم كاميرا، اكو هواي ناس عبالهم التصوير الفوتوغرافي هو جزء من السينما، بس لانه الاداة تقريبا تتشابه، انه اكو عدسة وكاميرات وضوء وشيء. طبعا كل الناس تدري انه التصوير الفوتوغرافي هو فن، صح؟ ماكو واحد يقدر يقول انه التصوير الفوتوغرافي مو فن. بس شلون نقدر نميز الفنون؟ شلون نقدر نصنف الفنون؟ اكو 7 فنون. شلون نعرف انه هذا فن؟ الفن يحتوي على وسيط تعبيري خاص به، ماكو غيره. يعني مثلا الرسم هو الخطوط والالوان، عندك النحت الكتلة والفراغ، وعندك السينما هي الصورة المتحركة بالذات، الصورة المتحركة. احنا ناس اكثر شيء عندنا فلوس. يلا ها. When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? بعد ما خلصنا العرض مال مصطفى اخويا، فلازم هسه شو نسوي؟ نروح ناكل، متنا جوع، تعبنا، فلازم ننهي ال vlog، ما نقدر بعد. فنرجع نقول لكم لا تنسون like، subscribe. يلا bye bye.